السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. क्या हाल है भाई? يا أخي لا تنطق بالأردية، نحن طلاب المدرسة العربية، فالأحرى بنا أن ننطق بلغة الضاد اللغة العربية. نعم، اليوم العالمي للغة العربية، والعالم كله يحتفل بهذا اليوم كما تحتفل به مدرستنا مؤسسة مركز المعارف. حقا مؤسسة مركز المعارف تحتفل باليوم العالمي للغة العربية. نعم أيها الأخ، على أي حال أنتم يا وسيم؟ أين تقصدون؟ نحن نقصد قرية مجاورة لنقضي هناك بعض وقت ونتكلم مع أهالي القرية. الله أكبر! لماذا إلى قرية مجاورة وأهاليها هنادق مشركون لا يؤمنون بالله ولا بنبينا ولا بقرآننا، هم إلى ذلك يكنون العداء لنا نحن المسلمين؟ نعم يا أخي، صدقت، إنهم هنادق ومشركون ولا يؤمنون بالله، إلا أنهم في أمس حاجة إلى الإيمان بالله، وهم في أمس حاجة إلى أن نجالسهم ونحادثهم. إذن خرجتم لدعوتهم إلى الإيمان بالله. سبحان الله، بارك الله فيكم وفي حلكم وترحالكم. اللهم آمين. نعم يا أخي، خرجنا ندعوهم إلى الإيمان بالله. هل يسمعون كلامكم؟ ألا يشمئزون من دعوتكم هذه؟ ونحن نقرأ في القرآن الكريم أن المشرك إذا ذكر له الله الذي لا إله إلا هو اشمأز وتنفر. بلى يا أخي، ولذلك قال الله تعالى: ادعوا إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة، ومن الحكمة أن نخلص لهم النصيحة، ومن الحكمة أن نجلس إليهم ونتجاذب معهم أطراف الحديث، ومن الحكمة أن نوثق واسر الصداقة معهم، فهم المدعوون ونحن الداعون، ويجب أن تكون صلة بين الداعي والمدعو صلة قوية مؤطدة. ما أجمل كلامك، وإننا نماذج من دعوات الأنبياء عليهم الصلاة والسلام، والقرآن الكريم حافل بهذه النماذج الدعوية. وأخونا عبد القيوم يقرأ القرآن الكريم ويتعمق في تعليماته وفي رسالته، فهو يلخص لنا ما جاء به الأنبياء والمرسلون. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. إخواني، مدرستنا الحبيبة مؤسسة مركز المعارف تحتفل اليوم باليوم العالمي للغة العربية، لغة القرآن الكريم. وأنا في الطريق إلى المدرسة، إلا أنني سألخص لكم الكلام إن شاء الله تعالى. فما هي الأسوة للداعين التي يقدمها القرآن الكريم والتي تأسى بها الأنبياء والمرسلون؟ إخواني، نحن نعيش في بلد معظم سكانه مشركون، إما أنهم لا يؤمنون بالله أو يشركون به آلهة ما أنزل الله بهم من سلطان، فنحن أحق أن نقدم إليهم الدعوة الخالصة، الدعوة إلى الله وحده. إخواني، إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا، فزين لهم الشرك، وكان الناس على دين أبيهم آدم، ربهم واحد ودينهم واحد، كما كان أبوهم واحدا كذلك يعبدون الله ولا يشركون به شيئا. فحصدهم الشيطان وقال: أتدخل ذرية آدم الجنة ويدخل هو وذريته النار، إن ذلك لن يكون. فأتاهم وأظهر الصداقة والحب وزين لهم الشرك، فأشركوا بالله ودا وصواعا ويغوث ومن إليهم وهم عباد الله، فغضب الله غضبا شديدا وأرسل إليهم رسولا منهم يكلمهم وينصح لهم، وهو رسول الله نوح عليه السلام. وأوحى الله تعالى إليه وقال: أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب عليم. فقام نوح يدعوهم: يا قوم،
إني لكم رسول أمين. فسخر منه القوم وكبراؤهم وقالوا ما هذا إلا بشر مثلكم، وقالوا لو شاء الله لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين. وقالوا إنا لنراك في ضلال مبين. وتأسف نوح عليه السلام وحزن حزنا شديد وقال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون، ولكن ما آمن به إلا بعض الأفراد الذين يأكلون بأيديهم ويأكلون الحلال. وأما الأغنياء من قومه فقد منعهم كبرهم وأموالهم وأولادهم أن يؤمنوا بنوح، وقالوا أنؤمن لك واتبعك الأرذلون. فطلبوا من نوح أن يطرد هؤلاء المساكين فيؤمنوا، فقال نوح ما أنا بطارد المؤمنين. يا قوم من ينصرني من الله إن طردتهم. وبقي نوح يدعوهم إلى الله تعالى زمنا طويلا، وبقي نوح يدعوهم 1000 سنة إلا 50 عاما. الله أكبر الله أكبر. 1000 سنة إلا 50. صبر صبرا لم يصبر مثله أحد، صبر صبرا لم يصبر مثله أحد. وأوحى الله تعالى إليه وقال أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن، إلا أن نوحا قام ليدعوهم مرة أخرى. الله أكبر. كم كان صابرا يدعوهم بعد قول الله تعالى هذا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. الله أكبر. غضب نبي الله ورسوله ما غضب بعد 1000 سنة إلا 50. ما غضب بعد 1000 سنة إلا 50 عاما. يئس وغضب ودعا الله عليهم وقال لا تترك على الأرض من الكافرين ديارا. الله أكبر. بعد هذا الدعاء أراد الله أن يغرقهم جميعا العياذ بالله. أمطرت السماء وأمطرت. الله أكبر الله أكبر. إخواني، أعظم درس نتلقاه من دعوة نوح عليه السلام والصبر. تفكروا مرة أخرى 1000 سنة إلا 50 عاما ولم يؤمن به إلا 89. تفكروا مرة أخرى 1000 سنة، تفكروا مرة أخرى 1000 سنة إلا 50 عاما ولم يؤمن به إلا 89. فلم يفطر ولم يغضب ولم يجزع ولم يأسم. أخونا وسيم والآخر يقرأ القرآن ويتفكر فيه. أود أن يقدم إلينا نموذجا آخر من نماذج دعوة الأنبياء. شكرا يا أخي. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. أيها الإخوان، لما هلك الكفار من قوم نوح عليه السلام بارك الله تعالى في ذرية نوح فانتشرت في الأرض وملأتها، وكان في ذريتها أمم وشعوب، وكان من هذه الأمم أمة يقال لها عاد، وكانوا رجالا أقوياء أجسامهم كأنها من حديد، وبارك الله لهم في كل شيء، فكانت لها إبل وغنم، وكان لها حقول وبساتين، وكانت لها زروع وعيون وأموال وأولاد، فلم يشكروا الله على هذه النعم الكثيرة ونسوا قصة قوم نوح التي سمعوها من آبائهم، فصاروا يعبدون الأصنام، ينحتون الأصنام من الحجارة بأيديهم
ثم يسجدون لها ويعبدونها، وصارت قوتهم وبالا عليهم فيظلمون الناس ولا يخافون حسابا ولا عقابا. وكانوا كوحوش الغابة يظلم الكبير منهم الصغير ويأكل القوي منهم الضعيف. وكانوا إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا عزة أهلها أذلة. وكان عاد لا شغل لهم إلا الأكل والشرب واللهو واللعب، فأراد الله أن يرسل إليهم رسولا منهم، لأن الله لا يرضى لعباده الكفر، لأن الله لا يحب الفساد في الأرض. وكان هود ذلك الرسول، ولد في بيت شريف ونشأ على عقل وصلاح. فقام في قومه يدعو ويقول: يا قوم كيف تعبدون الحجارة ولا تعبدون الذي خلقكم؟ يا قوم إن الله خلقكم ورزقكم وبارك لكم في الأموال والأولاد والحرث والنسل. يا قوم كان من حق هذه النعم أن تعبدوا الله ولا تعبدوا غيره، إلا أنهم ضاقوا به وضاقت قلوبهم. وقال بعضهم لبعض: ماذا يقول هود؟ ماذا يريد هود؟ قالوا: سفيه أو مجنون. قال أشراف قومه: إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين. قال: يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين، أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين. وقال هود بأسلوب بليغ مؤثر: يا قوم لا أسألكم عليه مالا، إن أجري إلا على الله. فقال القوم: يا هود قد غضبت عليك آلهتنا فأصابك مرض في عقلك، قد وقع عليك وبال من الآلهة. قال هود: هذه الآلهة حجارة لا تنفع أحدا ولا تضر، ولا أخاف آلهتكم، إني بريء مما تشركون، ولا أخافكم أيضا، فكيدوني جميعا، إني توكلت على الله ربي وربكم، كل شيء تحت يده ولا تسقط ورقة إلا بإذنه. سمعت عاد كل هذا ولم يؤمنوا وقالوا: يا هود نحن ننتظر عذاب ربك الذي تعدنا ونحن نشتاق أن نراه. الله أكبر. تأسف هود على سفاهتهم وحزن على جراءتهم هذه، فأرسل عليهم العذاب فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية. هبت العاصفة تقلع الأشجار وتهدم البيوت وتحمل الدواب وترميها إلى مكان بعيد. الله أكبر. مات القوم كلهم فكانوا كأشجار النخيل سقطت على الأرض، وكان منظرا غريبا جدا. الناس أموات يأكلهم الطير، والبيوت خراب يسكنها البوم. ألا إن عادا كفروا بربهم، ألا بعدا لعاد قوم هود. هذه هي نماذج دعوة الأنبياء عليهم التحية والسلام. وفقنا الله تعالى للتأسي بأسوة الأنبياء والصديقين والصالحين، آمين يا رب العالمين. ما أبلغ كلامكما، سبحان الله. والآن نحن نتوجه إلى مركز المعارف، حيث تعقد حفلة ثقافية عظيمة بمناسبة اليوم العالمي للغة العربية، هي لغة القرآن وهي لغة الإسلام. هيا إلى المركز.